بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو شرح وكيفية تطبيق وصفة طبية على مريض. اليوم رايحين نشرحوا للطلبة، نشرحوا لهم كيفاش نطبقوا وصفة طبية على المريض ولا فيش دو تريتمون ولا فيش دو تريتمون، كيفاش نابليكوها على مالاد. لهنا اون سوبوزون بلي عندنا مريض سوا اللي هوسبيتاليزي ولا في البيت، وعطاه لو ميدسان عطاه اون فوي دو تريتمون كيما راها هذه. عدلت بطريقتي الخاصه سبيسيمن هذا اون سوبوزون بلي هذه هي لو فوي دو تريتمون. لو فوي دو تريتمون واش فيها؟ الفوي دو تريتمون فيها لا ولايه مثلا كيما نقول ولايه تبسه ولا ولايه عنابه ولا ولايه قسنطينه، سا ديبون هنا وانا ولايه. ليتابليسمون سا ديبون اي اس بي ولا سي اتش اي ولا سا ديبون. لو مالاد لو نو برينون لاج تاع المريض هنا. لو دياغنوستيك هو تشخيص المرض. اسك المريض هذا وانا عنده لا مالادي نتاعو اكزاكت، اسك عنده انيمي، اسك عنده ابنديسيت، هذا العمليه جراحيه، سا ديبون لو دياغنوستيك. اوبيري لو ان سوبوزون بلي اوبيري لو مثلا اوبيري لو 24 ولا لو 25 ولا لو 26 سا ديبون. لهنا كاين دي في دو تريتمون نلقوها بور لي زوبيري، نلقو جي زيرو وهو النهار الاول اللي عدل فيه المريض العمليه. يكتب الشيروجيان يكتب جي زيرو لو بروميي جور دو لوبيراسيون، جي 1 وهو النهار الثاني، جي 2 وهو النهار الثالث اكسيتيرا. هذوما ولهذا كيجي يقول لك جي 1 ولا جي 2 ولا جي 3 نحن نقولوا له نحن لا في دو تريتمون ولا لهنا رايحين نلقوا فيها جينيرالمون نلقوا سيروم جليكوزي اون سوبوزون ايزوتونيك 5%. اون سوبوزون المريض هذا عاد العمليه جراحيه ماهوش ياكل في الماكله باسكو ابري اوبيراسيون المريض جينيرالمون يمونج با. دونك نقولوا انا بورفينو يكون معلق ليه السيروم جليكوزي ايزوتونيك 5% 1500. كاين اللي يكتبها كيما هكا 5% 1500. وهي القاروره الفلاكون فيها 500 سي سي. دونك نعطيكم بعد لحظات القاروره قداه فيها 1500 يعني 3 قارورات 3 فلاكون. كاين اخرين يكتبوا القاروره مربع ومثلث سيروم جليكوزي ايزوتونيك 5%. هذه تقرا مربع تقرا 1000 سي سي والمثلث يتقرا 500 سي سي. كاين اللي يكتبها كيما هكا، كاين اللي يكتبها كيما هكا، ومعظمهم يكتبوها كيما هكا بور فاسيليتي لا طاش او زانفيرمي. في حالات وبعد السيروم جليكوزي يعدل السيروم سالي ايزوتونيك 9 بور 1000 مثلا يعطيه 1000 سي سي. 1000 سي سي يجيه مربع برك هنا 1500 مربع ومثلث، 1000 سي سي مربع سيروم سالي 9 بور 1000. سا ديبون يكتبها له هكا ولا يكتبها له هكا. بالنسبه للبلاسما جيل والدم كي يكتبها لنا الطبيب جينيرالمون سوا يكتب لك بلاسما جيل سوا 500 سي سي، ويقدر يعدل لك دائره وهي تدل سوا على البلاسما جيل ولا تدل على لو سون ترانسفيزيون سونغين. كذلك يكتب الطبيب هنا سوبوزون اوكزاسيلين مثلا 1 غرام، اوكزاسيلين 1 غرام ولا ساعه يكتبها بريستوبين سي لا ميم شوز سي نون كوميرسيال 1 غرام بور ادولت 4 fois par jour en IVL. IVL يعني انترافينوز لونت. 4 fois par jour يعني اليوم فيه 24 ساعه راح نقسموه 24 ساعه على 4 فوا، سيتادير على 8 تاع الصباح وعلى 14 14 heures وعلى 20 heures وعلى 2 heures، c'est-à-dire chaque 6 heures. La ranitidine نعطاه 1500 on يفيدي 4 fois par jour. On y vidé à 8 heures, à 14 heures, à 20 heures et à 6 heures. 150 mg de ranitidine. La ranitidine, généralement, fait 50 mg. Donc, 3 ampoules à 8 heures, 3 ampoules à 14 heures, 3 ampoules à 20 heures et 3 ampoules à 2 heures.
Spasfon. Spasfon, une injection 2 fois par jour en IV à 8h et à 20h. Voltaren 75 mg en IM, Voltaren 75 en IM 2 fois par jour à 8h et à 20h. راهم كوفري هنا بالرانيتيدين. الرانيتيدين جينيرالمون مادام عنده الفولتارين دو بريفيرونس نضربوا لانجيكسيون الرانيتيدين هي الاولى ومن بعد الفولتارين بور ايفيتي لي كومبليكاسيون غاستريك بيرفوراسيون باسكو الفولتارين كي تضرب على الخوا تقدر تهدر حتى البيرفوراسيون غاستريك. البيرفالغون 1 غرام. البيرفالغون وهي اونتالجيك وانتي بيوريتيك ضد الالم وضد السخانه الحمى اون كا دو دولور في حاله مثلا الم ولا على دوموند نعدوها اوني فيدي جينيرالمون في العرق قارورات صغار نعدوها 4 فوا بار جور وي ا 8 ا 14 ا 20 اي ا 2 لهنا مكتوب على دوموند ماهوش يعني المريض وين يقول لك عندي الالم نعدو له البيرفالغون لا باسكو راح تعد لنا دي كومبليكاسيون رينال راح تعد لنا دي كومبليكاسيون رينال كي نكثروا دونك نعدو شاك او موان شاك سيزور ولا شاك 8 نعدو وحده بيرفالغون للمريض كي يعود عنده الم بور ايفيتي لي كومبليكاسيون رينال كي نكثروا على المريض نعدو مشاكل رينال. لهنا دو سيسي دي ليكزولوكاين à 2% parce que l'exolocaïne عندنا 1% وعندنا 2% dû lié à la perfusion à 20 heures c'est-à-dire l'exolocaïne jamais نعدلوها en IVD ou jamais نعدلوه sec. l'exolocaïne نعدلوه ديما dû lié ولا في la perfusion de préférence في perfusion pour éviter les états de choc. لهنا le nom de médecin et la griffe. Le nom de médecin, la signature تاعو يعد la griffe تاعو le médecin. Comme ça نعدو نحنا الدواء وكي نعدو الدواء للمريض au moins مكوفرين بال la griffe ولا signature تاع le médecin. هذه هي لا في دو تريتمون. رايحين درك نعدو التطبيق en supposant لهنا رايحين نعدو التطبيق بعد لحظات. لهنا حضرنا هذا كوم افون برا فوالا هذا كوم افون برا على بارتي هذه افون برا. هنا لو كود ونحط ايدي هنا ونستيلو هذا ونسوبوزو لو كود. لهنا البواني هنا كاين الوريد رايح نعدو بالبلو فوالا هذا وين لا كولوراسيون هذا وريد ها اون سوبوزون كاين انترانول ها مبلاسي هنا. رايحين درك اليوم نعدلو لكم الطريقه بيان سور. لهنا كاين عندنا الكوطون عندنا الكول عندنا السيروم غليكوزي فوالا هذا سيروم غليكوزي هذا السيروم غليكوزي ا 9 بور 1500 سي سي يعني عطانا لهنا 1000 سي سي يعني دو فلاكون كيما هذا زوج قراعي كيما هذم زوج قارورات كيما هذم دو سالي. لي غليكوزي هذا الغليكوزي 3 قارورات 3 فلاكون كيما هذم فوالا كيما هذم هذا الجلوكوزي وهذا السالي اون سوبوزون بلي الطبيب عطانا دي زيليكتروليت لي زيليكتروليت هذا لي زيليكتروليت المغنيسيوم البوتاسيوم والصوديوم والكالسيوم اون سوبوزون بلي عطانا الميدسان لي زيليكتروليت جينيرالمون نعدوهم في الجليكوزي ما نعدلوهمش في السالي باسكو السالي ديجا فيه لي ناسيال و دونك نعدلو في الجليكوزي لي زيليكتروليت للمريض اون سوبوزون مد لينا الطبيب لي زيليكتروليت. رايحين درك نحضرنا بعد ما حضرنا الكوطون حضرنا لو ميديكامون تاع المريض لو سيرينغ لو بيرفيزور و لي فلاكون دو سيروم اوسي لايكول لهنا. كوم درك عندنا لو مويان الخاصة يعني ناقصين لي مويان رايحين ناقصين البوتونس دونك رايحين نعلبو القارورة تاع السيروم هنا فوالا رايحين نعلبو قارورة السيروم هنا ورايحين نعطو للطلبة. طلبوا مني قالوا لي مالغري راني عدلت درس يشبه لهذا بس قالوا لي عاود فهمنا ونعط لينا البرفيزور كيفاش نحو منه لير وكذا. هذا بيرفيزور جينيرالمون نعدوه للستيروم ونعدوه البيرفيزور نعدوه للستيروم. ترانسفيزور نعدوه للدم. ترانسفيزور نقدروا نعالجوا به الدم ونقدروا نعالجوا به حتى السيروم ممكن ما يكونش عندنا بيرفيزور.
اما الدم ما نعالجوه الا بالترانسفيزور، ما نعالجوش بالبرفيزور هذا، خاطر ما فيش لو فيلتر هذاك تاع الدم. هذا نعالجو به السيروم برك، هذا نعالجو به السيروم بس ان برفيزور فيه فلاش من هنا سهل. رايحين فوالا نحلو من هنا. بعد ما غسلنا ايدينا، ديما نغسلو ايدينا بالماء والصابون ونعدلو جل هيدرو الكوليك. فوالا رايحين هذا لو برفيزور. برفيزور فيه كابشون، هذا سان كابيشون كان مغطي هذه. هذا سان بيرفوراتور، هذه سي لا شامبر دي دي بي، هذه سي لا شامبر دي دي بي، هذه سي لا شامبر دي دي بي. هذا سي لو تيبولور، وهذا سي لو روبيني دو ريغلاج، ننقصو في السيروم ونزيدو في السيروم من هنا. وهنا سي ليغوي ولا البلاصو كاع لانترانيو. هنا جينيرالمون كاين بريز دير، بيان سور كاين بريز دير، وكاين ثانا هنا كاين ثقبات صغار وين يدخل السيروم كي ندخلو بيرفوراتور في السيروم. فوالا راكم تشوفوا فيهم دي زوريفيس هما لون 1 2 3. هنا ومن يدخل السيروم ويهبط في لا شامبر دي دي بي، القطرات يهبطوا هنا. هنا كيما عندنا فهمناكم لا ديرنيير فوا، نعدلو السيروم هنا لو 3 كار، ستادير نعدلو 75% 75% السيروم هنا، ونخلو بارتي باش نشوفوا القطرات كيفاش تهبط، مش نعمروها بكلها لهنا. اول حاجه قبل ما نعدلو البيرفوراتور رايحين نقفلو الروبيني هذه. فوالا قفلناها الروبيني هذه. درك رايحين نحو الكتل هذا. لهنا كاين دو زول ولا دو زوريفيس، واحدة هنا واحدة هنا، واحدة ندخلو فيها البيرفوراتور. فوالا البيرفوراتور دخلناه، ولا بارتي الاخرى لوريفيس هذه. فوالا لوريفيس الاخرى هذه كي كوتي، هذه كنقدر ننجكتي فيها مثلا ان ميديكامون يقول لك كيما ليكزولوكاين تاع 8 تاع الليل رايح ننجكتي على 8 هنا، باسكو نعدلها في السيروم. ليكزولوكاين ما نعدلهاش اونيفيدي ولا ايفيال، كنعدلها ايفيدي ولا ايفيال رايح تعدلي تاع تشوك للمريض. والطبيب قال لنا الفو لو دولي وعدلها في لا بيرفيزيون ان 20 اور، دونك في لا بيرفيزيون يعني في قاروره المحلول هذا. درك راهو مقفول كيما رانا قافلين من هنا الروبيني. بعد ما علقنا البرفيزور في القارورة، بعد ما علقنا البرفيزور في القارورة رايحين نبرجو نخرجوا الهواء من البرفيزور هذا. كيفاش نخرجوا الهواء؟ عندنا اريكو هنا، رايح نعدل الثلث هنا رايح نعدل الثلث نتاع السيروم. درك نعطيك كيفاش نعدل الثلث. هنا لهنا رايحين نبرجو ندخلو السيروم هنا. فوالا رصينا، ها هبط السيروم هنا، هبط السيروم روح هنا. بعد ما رصينا رايحين نحلو هذا في اللاريكو باش نخرجو لي فيدير اللي في التيبولور. فوالا رايحين التيبولور هاو قاعد يهبط، فوالا قطرات قاعدين يهبطو، الهواء خرج لي فيدير. هذا لي فيدير خرجوا تشوفوا فيهم، مابقاش فيدير. دونك رايح نقفل درك الروبيني اللي منا هاو حبست. كي نقفل الروبيني حبست، ورايح نعدل لابور تاعنا هنا. فوالا في الانترانيل، باسكو المريض تيجا كان عنده الانترانيل، ورايح نحكم هذا، نحكمو بالسبارادرا. فوالا سبارادرا. فوالا ونزيد وحدة أخرى باش تحكم مليح. هذا نعتذر للمشاهدين، نقصد لي بوطونس هنا، رانا علقنا هنا بلي مويان البسيطة اللي عندي. رايحين نعطيو لكم، رايحين نقسموا لا كونتيتي هذه 1500 و 1000 على 24 اور، باسكو لاحظت بالليل جينيرالمون يعلقوا السيروم، قرعه تكمل وقرعه يعلقوها، قرعه تكمل وقرعه يعلقوها، ممكن يتسبوا في او ا بي للمريض، c'est-à-dire une surcharge hydrique du poumon.
ويقدر المريض يعد لنا دي كومبليكاسيون. دونك حنا رايحين كتب لنا الطبيب 1500 و1000 يعني 2500. رايحين نجبد لو بورتابل، كل عندنا لي بورتابل ونعدل العمليه تاع العمليه. فوالا نعدل العمليه كالكيلاتريس. فوالا رايح عندنا 1500 زايد 1000. قلنا الان سي سي تيكال 20 غوت، يعني 2500 نضربوها في 20 غوت باش نخرجوا السيروم هذا تاع 24 ساعه قطرات. نضربوها في 20 قطره تساوي 50,000 قطره بار 24 يعني خرج لينا الكالكول تاع القطرات هذا، حولناهم القطرات السيروم تاعنا المحلول نلقوها 50 قطره في 24. واش رايحين نعملوا درك؟ رايحين نقسموا 50 قطره في 24 على 1440 دقيقه باش نخرجوا لو نومبر دو غوت بار مينوت. رايحين نقسموا فوالا، رايحين نقسموها على 1440 دقيقة، خاطر 24 ساعة تساوي 1440 دقيقة. نقسموا عدد القطرات لو فوليوم على الوقت هو 1440 يعني 24 ساعة. رايحين درك نلقوا قداه المقطرة، نلقوها 34.7 قطرة في الدقيقة. رايحين ماناش نقدروا نعدوا 34.7 قطره في الدقيقه، القطره ما فيهاش فاصل. رايحين دونك اوليو باش نعدوا 34.5 رايحين نعدوا 35 غوت بار مينوت، يعني لو نومبر دو غوت نتاعنا لهنا في السيروم رايحين نعدوه بالمونتر افيك تروتوز ولا بالبورتابل 35 قطره في الدقيقه، يعني لو نومبر تاع لي غوت رايحين نعدو لو غوت تاعنا بار 24 اور 35 غوت بار مينوت، 35 قطره في الدقيقه. رايحين نعدلو لو نومبر دي غوت هذوما بالروبيني هذا، نطلعوا بالعقل ونحسبوا بالساعه حتى نلقاوها 35 قطره. ال 35 قطره هذيك كي نطيحوا في ال 35 قطره رايحين نكتبوا بالسبارادرا الفوق نكتبوا 35 غوت بار مينوت، وفي لهنا الروبيني رايحين ندوروا عليها السبارادرا هذيا باش واحد لا يقدر يزيد ولا ينقص لو نومبر دو غوت، باش تبقى لو نومبر دو غوت 35 قطره في الدقيقه. هنا رايحين نحترموا الفي دو تريتمون ولا بريسكريبسيون ميديكال هذه اللي مدها لنا الطبيب. ماناش رايحين نعدوا 3000 سي سي ولا 4000 سي سي ولا 6000 سي سي، يعني التريتمون تاعنا راه محسوب ونكتبوه لهنا كوم سا حتى كي يجي الطبيب نخدموا اون كوردوناسيون افيك لو ميدسان سيريوزمون، والمريض بو لانتيري دو مالاد والانتيري تاعنا حنا ماناش مثلا تكمل قرعه نعالجوا قرعه، تكمل قرعه نعالجوا قرعه وما نعدوش لو نومبر دو غوت. هذا اللي الطبيب مثلا هنا 1500 1000 رايحين نطبق الطريقه اللي مديتها لكم درك. هذا اللي 2000 رايحين نحول الطريقه ونطبق نفس ليكواسيون اللي راني مديتها لكم درك، 2000 بلس 2000 بار 20 غوت سور ديفيزي بار 1440 رايحين نلقاو لو نومبر دو غوت بار 24 اور. هذا لو نومبر دو غوت مهم جدا بور ايفيتي لو ا بي لو ديميغوت بومون و دوطر مالادي و بور ريسبكتي لا بريسكريبسيون ميديكال تاع لو ميدسان اللي مدها لنا هنا بور لانتيري دو مالاد. هذه لهنا رايحين نرجعوا لو تريتمون. لو تريتمون قلنا لوكزاسيلين ولا البريستوبين رايحين نعدلوها، كاتبها لنا الطبيب هنا رايحين نعدلوها ابري تيست، سيتادير المريض رايحين نشوفوا اسكو المريض نعدلو له لو تيست داليرجي، نعدلو كميه من هنا سوكوتاني ونشوفوه اسكو عنده الالرجي ولا ما عندوش الالرجي. كان ما عندوش الالرجي نعدلو له الانجيكسيون اونيفيال هنا، ليفيال نعدلوها هنا فوالا، سيتادير نعدلوها هنا كذا، نحبسوا السيروم منا، نحبسوا السيروم من لا روبيني ونعدلو نانجيكتو الدواء من هنا اونيفيال بالعقل ابري تيست. لو دوزيام ميديكامون قال لنا رانيتيدين 150. لا رانيتيدين 150 عندنا حنا 50 ملغ، 50 ملغ يعني رايحين نعدلو له 3 من هذم مع بعضاهم نعمروهم، هاهما ما يتخلطوش
بالسيروم ولا لوديسيلين مخلطين ساجين، ها هما مكتوبين زانتاك. زانتاك هي لا رانيتيدين. رايحين نعمروا 150 يعني 3، ونحبسوا السيروم من هيه وننجكتو هنا لا كونتيتي اللي بريباراناها. بعد رانيتيدين عندنا سباسفون 2 fois par jour اونيفيدي. سباسفون ها هي سباسفون 2 fois par jour اونيفيدي. ها هي هذه هي سباسفون. رايحين نحبسوا السيروم كيف ورايحين نعدوا لانجيكسيون تاعنا هنا. نعدوها هنا لومبوله كامله، لا ناقصه لا زايده، نعدلوها كامله. فولتارين 75 ملغ 2 fois par jour en IM à 8h et à 20h. La Voltaren 2 fois par jour. La Voltaren, voilà, la Voltaren نضربوها uniquement en intramusculaire. Voilà, en intramusculaire. Voilà, en intramusculaire, uniquement en intramusculaire. La Voltaren ou la diclofenac 75 mg. نعدلوها اونيام uniquement اونيام. هذه نعدلوها في الحقنه في العضله اونيام انتراميسكولير. علاش الطبيب مد لنا 150 ملغ تاع الرانيتيدين هذيا؟ بور لا كوفرتور دو بونسمون دو غاستريك، بور ايفيتي لي بيرفوراسيون، باسكو كان نضربوا الفولتارين هذه على الخوا رايح المريض يقدر يعمل لنا بيرفوراسيون غاستريك. دونك يعطانا الزانتاك باش يكوفري ليستوما. بعد ما نعدو الزانتاك ب 3 مينوت ولا 2 مينوت نعدو الفولتارين، مش نعدو الفولتارين ومن بعد الزانتاك. هذه بور ايفيتي لي بيرفوراسيون دو سير غاستريك. بيرفالغون على دوموند. لا بيرفالغون على دوموند وهي هذه. فوالا هذه هي بيرفالغون على دوموند. فوالا بيرفالغون على دوموند 1 غرام. 1 غرام نعدوها. وكاين 0.5 هي 500 ملغ سي بور لي زونفون. هذه على اون كا دو دولور، في حال الم، وخاصه الناس اللي غاديين عمليات، و على دوموند سادير المريض كيولي يقول لنا راه عندي الم وكذا. من هنا نقدروا نعدلوا له هذه تجي في الوريد. بيرفالغون ولا باراستامول تجي في الوريد، سادير اونيفيدي. الطبيب يكتب لنا لي زورير 8 والساعتين و8 تاع الليل والساعتين تاع الليل. في حاله المريض ما يكونش عنده الم، ما كانش مكان له نعدلوا له. يكون عنده الم نعدلوا له البيرفالغون تاعو، باسكو المريض كيبقى يعيط او عندي الم ونحن نزيدو نعدلوا له بيرفالغون وما نحترموش لا في دو تريتمون. راهي هاد لينا بالبيرفالغون دي كومبليكاسيون رينال، ستادير رايح البيرفالغون هذا يعدل له مضره، ماشي يعدل له الم برك راح يعدل له مضره ويعدل له دي كومبليكاسيون، والمريض يخرج من لوبيتال ولا يخرج من المرضى نتاعو افيك دي كومبليكاسيون رينال. دونك نحترموا نحنا لو في دو تريتمون، لا بريسكريبسيون ميديكال ولا لوردونونس، اون فا لو ريسبكتي ونخدموا سو لا بريسكريبسيون ميديكال بور لانتيري دو مالاد والانتيري تاعنا نحنا والانتيري دو تو الموند. 2 cc d'hexylocaïne 2% du lié à la perfusion. لهنا كاين علاش نقروا نحنا ونزيدو نقروا باش ما نطيحوش في الاخطاء. درك الطبيب قال لنا 2 cc d'hexylocaïne 2% du lié à la perfusion à 20 heures. رايحين حنا نحضروا 2 cc من هذا، 2 cc من هذا، فوالا ليكزيلوكاين، فوالا ليكزيلوكاين نهزوا منه 2 cc نحضروهم وما نعدوهاش لهنا، تعدلوا ايتا دو شوك لهنا، نعدوها في لا بيرفيزيون هنا 2 cc، فوالا نعدوها هنا جينيرالمون نعدوها هنا، فوالا في الاورفيس هذا في لا بيرفيزيون هنا ليكزيلوكاين توجور نعدوه في لا بيرفيزيون دو ليي افيك لي سيروم لهنا pour éviter les états de choc parce que المريض كان عنده اونيفيدي ولا ايفيال ليكزيلوكاين يعد لنا ايتا تشوك، دونك نعدوها له في لا بريفيزيون بربي ان شاء الله راه ما يجرى له والو في لا بريفيزيون. اما كان عندها اونيفيدي ولا ايفيال راه يعد لنا ايتا تشوك ويدور عليه الحال وممكن يموت المريض لا قدر الله. نتمنوا نحنا علاش عدلت لكم هذه وقاعدين نقروا ونعاودوا، على قد ما نقروا على قد ما نعاودوا على قد ما نفهموا باش ما نطيحوش في الخطا وما نعدوش كارثه للمريض ولا لارواحنا ولا صدير. ماذا بينا نقروا ونعاودوا الحاجه هذا كي ما نفهموهاش نعاودوا نسقسوا عليها. جينيرالمون هذا لو تريتمون تاع المرض رايحين نسيرفيو المرض اون كا يدور عليه الحال المريض نحبسوا له السيروم، اون كا يتنفخ له السيروم نحبسوا السيروم، اون كا روتور ولا بول دير سي لا ميم شوز. جينيرالمون ما نخلوش لي بول دير يعدوا من هنا، ما نخلوش لو روتور دو سون،
سي راهم ريسبكتو الديبي تاع لا بيرفيزيون. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس. نشكر المشاهدين الكرام اللي راه قاعدين يشجعوا في القناه وراهم يكتبوا لي في لي كومونتير ويبعثوا لي حتى في الميسنجر، نشكرهم ياسر. وراني ان شاء الله نواصل معكم في القناه، واي حاجه ولا اي سؤال ما تفهموش حاجه ولا كذا راني نبحث عليها ونقدمها لكم. ونتمنى ان تفهموا الدروس نتاعي، راني قاعد نبسط في الدروس على قد ما نقدر. وسامحوني على لي مويان ما عنديش ياسر كوم بوتونس، كوم مازلت مانيش بريباري سادير لي مويان ياسر. ان شاء الله مستقبلا يكونوا لي مويان خير من درك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.